السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي في خلقه شؤون وأطوار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه الأبرار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نذر القمر. رئيس الحفلة الميمونة وإخواني الأفاضل، إني أريد أن ألقي أمامكم في هذه الحفلة كلمة طيبة وجيزة عربية حول موضوع خلق النبي صلى الله عليه وسلم، فأرجو منكم الاستماع بشوق ورغبة. إخواني الأفاضل، ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوم هم أهل الشرك والأوثان، وعقولهم تتخبط في ظلمات الغي والبغي والطغيان، وكان الناس في جاهلية جهلاء وفي ضلالات عمياء، وكانت العقول مصدرها الأوهام والخرافات، فأنعم الله عليهم وبعث فيهم رسولا من أنفسهم ليخرجهم من ظلمات الجهل إلى نور الإسلام، حيث يقول الله تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم وكان أكثرهم نهية وعقلا، حيث يقول القرآن الذي ليس فيه عوج: أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة. وكان ألطف الكلام فيهم حيث يقول الصحابي المشهور أنس بن مالك رضي الله عنه: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين، فما قال لأف ولا لما صنعت ولا ألا صنعت. وكان أعظمهم حلما حيث يظهر من قوله: سلما قطعك، واعف عما ظلمك، وأحسن إلى من أساء إليك. أيها الأعزاء، حينما نقلب أوراق كتب السيرة نجد أن لمولده آيات ودلائل تبشر بما سيكون لهذا المولود المبارك من شأن، وما سيسبق على يديه من خير وبركة. فتوارى هذا المولود الشريف متحليا بمكارم الأخلاق، متصفا بكل فضيلة وبعيدا عن كل رذيلة، مع أنه شب في بيعة جاهلية، ولكن الله عز وجل حفظه من أخبار الجاهلية وطهره من دنسها وزكاه من أوساخها، حيث يقول: فكان أفضل الناس مروة وأكثرهم خلقا وأجملهم عشرة، كما قال أوصف ناعده حسان بن ثابت رضي الله عنه: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أيها الأعزاء، هذه نبذة من خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي الختام أسأل سبحانه أن يمن على جميعنا بدوام العون والتوفيق والاهتداء بهدي رسوله والامتثال بأمره، وأن يصلح بنياتنا ويسدد أعمالنا ويجعلها خالصة بوجهه الكريم، إنه على ذلك قدير، وهو حسبنا ونعم المولى ونعم النصير، وما علينا إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم.